خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين ال salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. طاطا طاطا، شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، فريت، همبرجر، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو وشنو هو الحل؟ موتارد مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا زعمي، اكون داك ليلة تقرميش، خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ أنا سناكي. أنا شوية. يا ودي يا خديجة. هذا قعدتي. يا ودي احبس احبس. سناكي. Can't stop eating. السلام عليكم جاري، حبيت نسقسيك الطوموبيل ديالك وراك تبيتها في chambre ولا في صالون؟ هذا كاع كروستي. على بالي هاي كروستك، علاش قلت لك انا ماشي كروستك؟ لا لا، هذا produit كروستي هو اللي نقى لي كروستي. كروسي ينظف، يحمي ويلمع سيارتكم من جميع الرواسب. علي produit كروستي، ما نتحيرش على كروستي. كروسي افضل منظف للسيارات. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توب سول فريشور لافاند، عطر جميل يغزو منزلكم. توب سول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. هذا البرنامج برعاية رامي. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. سناكي. Can't stop eating. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. عرض خاص، عمرة مجانية لكل 4 معتمرين. اتصلوا بنا على. Boutique du voyage. ميلي. أمال ما تعرفش ستوب، مبيد حشرات فعال جدا لا يحتوي على غازات ضارة. ستوب، حل واحد لزوج مشاكل. Yasmine, ma chérie. Camille. Ça va? Ça va, tu vas bien? الحمد لله. Très bien. Dis-moi, tu fais quoi? حندير لكم فيها واحد البطاطا كوشة في البنين. C'est quoi? Ah, c'est bon, je vois. Ah, j'adore. كاش زوخ جديدة ويرو لي تسربيهولي؟ Je t'ai pas dit. Papa, il nous a acheté une gazelle blanche aux yeux verts. سلام يا عمري، عباك شحال نحب les animaux، بصح لا غالب حنا هنا في الدار مربيين سحنون القرنون هذاك، ما حبش كاع يروح لدارو. Je comprends. Dis-moi, je peux essayer s'il te plaît? Bien sûr. هاكي. Merci. يا عمري مسكينة الباط قتلتها direct. بنات ça va؟ الحمد لله. شفت لكم واحد الخبر شحال الشباب غير الخير، زاد عندنا مزيود في الدار. الله يبارك. شكون؟ siamois تاعي زيدت جابت 7، بصح واحد فيهم شحال الشباب. واش سميته؟ ليلو. ليلو c'est comme ليلو كي شغل، يعني نخمم كي يكبر شويه نديرلو كاسكيطه هكا côté ونهبلو ب les pansements. ليلو تاعي شحال الشباب، خرج لي هو ال responsable في خاوتو، pourtant هو المازوزي. راني مع ولادو كي يكبر شويه شيلو قزوله صغيره، بصح ماشي تقدر يرفدها هكا بتفرتيه، زعما يقدر. وشوم ستف مكتف مغلف مون بالي كاع واش كاين فما. ليلو جيت في وقتك، جبت لك واحد الطمينه، بصح قول لي بمناسبه واشن. شوفي ما تقولي ليش نعرف وحدي، حالفي والله ما خطبوك. عيد الشر، قطة تاعي زيدت. قطة تاعك زيدك، درتي كاع هذا السيليما وضربتنا بطمينة زعما. ناس خلاص قديمة تربي قطة، خلاص ناس تربي السبوعة النمورة خلاص. كيما انايا نكذب عليك، بكري هاي تشفى كنت مربي نمر. عندي سكتي خلاص. ومن بعد جات موراها ربينا الباجي. Attends, Lilou, votre oiseau Badji, il est où? Où est-il? زعود اوزيل مليح بزاف، كان في الريال مدريد راح الارسنال، واعر في الوسط. خا على بالك بلي ما يفهمش. شكون ما يفهمش اللي كيدير البابيون هنا و normalement ديريه هنا. خلاص خلاص خلاص، كلاه مسكين بو عمار، ما فهمتش كيفاش دخل ال cage تاعو كلاه. وهو يصوني الباب نوضي عليه. Ma chérie, je viens avec toi. كيف؟ كي الكباش. ماكش تسمعي؟ واشن؟ يما كيتعيط لك مريم. انا واش نسمع؟ باباك مريم. جا لا. انت دايما هكذا، ما تاكلش ما تاكلش. راهي واسمك راهي، انا ما ناكلش الرمله، خلاص البحر خلاص الصيف وما ناكلهاش بالسحر. ليلو ولد خديجه. خديجه خير عليكم. ليلو وشنو هذا السحور؟ خير ان شاء الله. ما كاش مسوبتيه، دخلتي سحرتي الدنيا بالبنه يعني. صح. ليلو شوف، جيتك pour un sujet بزاف important، وعلى بالي غير انت اللي تقدر تحليهولي. بالكم جايين يخطبوها وكذايا منايا وقالت لك ليلو هو اللي نديه. والو كملي. على بالك بابا يحب بزاف الزواوش ويحب مقنين، انا قلت له ما عليك غير عليلو يجيب لك مقنين في الحر. واللي جاي يخطبك انت ما حبيتيه؟ والو خلاص. شوفي خديجه، حالمي في المقنين انايا. نسقسيك. نعم. خديجه المقنين يهدر؟ لا لا. نضربك بمقنين يهدر ويقول لك انا مش اخوك خديجه، ونزيد هذا المقنين. مشي غير يهدر يولول. يا ولد عمي سميها ليا. تنسمي عليك كارت ديك داركم. مهم عليلو اني تاكل عليك، جيب لي مقنين حر في البنين هكاك بابا يفرح بيك. على خير خويا عليلو. خويا قالت لا خويا عليلو. يا انا خاطيني fort مقنين، بصح نعرف مقنين و fort بزاف في المقنين، بصح ما نعرفش مقنين. سلكها غير كريم. كاش مقنينه ويرولي تسربيهولي يجري على البحر. واش دير بالمقنين؟ يا ودي ماشي هنايا نسيبي بانت له، مش عارف نسبلها على voyage طونوبي وقاعد قال لك مقنين، لي من يجي لا عليلو. وانت على بالك باللي انا ما نعرفش مقنين، بس اقسم بالله غير نعرف. oui شنو لقيت مول العصر نسيت كاع المقنين كيف داير. والرقاد مور العصر يخسر. ايوا ودوكا كيف نديرو صاحبي؟ ما تجيش معايا تايا؟ نجي معاك للسوق. عليلو تعرفني انا باللي محروق ثم في السوق. ما زدت تدخل في المقانن. واش حبيت عليلو الخبزة؟ كيف نديرو؟ سلكك حاجة واحدة عليلو. وشنو هي؟ تقفز للسوق. صح؟ تمشي بحوايج العيد هذوما. وكيفاه؟ عليلو يلزم تروح في المقننجي. مقننجي؟ ايوا يسمى يقلع ال défilé. Away from Tannery Row. Stop all of your drinking with that bluesy name. ايوا صاحبي هكا راك في المقننجي. قول لي شو كاين حاجة راك تشبه للزروق تاع حومه الريسان. خويا المرزاق تا الباطا التفليه وما تعرفهاش، كليتها عند العجوزة في الدار تنكر الخير تايا. ريح تشوفك هاك شوية مقنين. ما كاش مشكل صاحبي راني جاي. تشو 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 رتشيو رتشيو تشيو تشيو ريو. مقنين محمرة وقاعد قدامكم ها، وراني واجد. سحنون ها نروحوا للسوق. تشو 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 ريو. يا هذا عرفته؟ والله ما عرفته. اش كي تكون صغير ويماك تقول لك كي تقبع نجيب لك واحد. ايه هذا هو الواحد. بلع الواحد بلع. وش يقول هذايا؟ هذا المقنين كلامه حسن وزين ورايح في العنقه. هذا هبط كابا وخلص اورو تمارك قلتايو تعرف في العنقه تاع التقليج على بالك. و déjà فيه الان هذا فيه ال défaut 2 3 4 بصح قال لك فيه الان صاي. يو كناري خبي عليا خويا. خويا واش كاين صاحبي؟ تعرف شو المقنين؟ واش بيك مهبول تايو؟ انا قبيح بزاف مقنين، كيما يقولوا الناس بكري كل طير يلغى بلغاه. راك تسمع؟ كاين par exemple المقنين تاع حومة الريسان فيه تيوا واطي تيوا واطا، والمقنين تاع حومة اللومبات فيه تي بت باتي تي بت باتو، وكاين تيوا واطي في الطويل تشاو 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 شي هكا شغل راك فاهم. وكاين التيوا واطي في الصغير كاين 100 تيوا واطي غير هكا تان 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 تي بوبلي تي بلا تان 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 تي برلي تي برلا تيوا واطي. هيا ساي ساي يرحم بابك سما تدي عليا هذايا. هذا 500,000 واعطيهولي نعاونك باش ترميه مع سحنه. قول والله جبري بزاف على بالك. صدمت صدمة ماشي normal. السوق تاع مقارن رحت في المقنين جي شيخ ما لقيت واحد المقنين l'affaire عطيتو لنسيبي ترشاك قريتو السقاوه. كان يمعنيني وشني انا ما كنتش رافد الخاتم. هذاك خوك عليلو ما كنتش معولين تزوجوه. زوجوه مسكين 1000 فرنك ما يسعاها. باش نزوجوه باش نزوجوه وتسمى يقعد هكا دوكا باير. انتي علاش déjà جيتي هنا باش تقريني ولا باش تحكي لي حكايتك مع عليلو؟ ها رجع. وشوم ستف مكتف مغلف مون بالي. ياسمين راني جيعان ميت، اجري شوفي لي كاش ماكله يترولي سربيها لي. يا عندك رجليك عندك يديك، روح انت حوس. عليلو راني نسمع فيه صوت بصح مش عارف مين راهو جاي. عليلو راك هنا؟ راني مرة هنا ومرة لهيها. خديجة قل لي يرحم بابك، هذا زاوج. شوف ما يرقد ما ياكل ما يغني ما ينوض ما يدير والو، و en plus نزيد لك الاخرى رحت غسلته راحوا له les couleurs، ونزيد لك حاجة واحدة اخرى. بابا يعرف المقانن تحسبوا ما على بالوش ولا قال لي هذا زوج تاع زرع. خديجة سمحيلي، شوفي ما كاينش زعما اللي انا نستعرف، انا صح بالك ما نعرفش هكا بصح اقسم بالله غير نعرف. عليلو شفيت بكري نهار شريت berger allemand ومن بعد صبت عليه الشتا رحت له la couleur خرج لك كلب عرب. ما شفتيش وهذا كلب quatre saisons غير ريح. صح نزيد لك la dernière كامل ما عندوش كعاله. يا ودي عندوني رافدها. هاي خديجة رافدها فيك غير الهدرة. نجيب لك واحد يتجاوز يا خديجة يهدر يولول. C'est la dernière fois اللي نجيك، à chaque fois نجي نقصدك ما تحمرليش وجهي ونزيد لك ما نقولكش même pas تبقى على خير. خديجة خديجة يولول في العراس. على بالي بلي تغني بصح اقسم بالله ما تغني، بصح ولا غير تغني، بصح ولا ما تغني، بصح تغني. وانا على بالي اللي من نعيط، بصح ولا ما على بالي اللي من نعيط، بصح على بالي اللي من نعيط. هذا هو المقنين اللي قلت لك عليه عليلو، يودي هايل حر يغني يشطح ويزغرط هكا زور، وفيه زوج قفالي play و stop. يو هذا هو المقنين اللي كنت حاب نلحق ليه، بصح زور من وين وليتي تخلطي في المقانن؟ ايه يا عليلو نبيع كلش يا وحتى انت نبيعك. كيفاه؟ شوف شوف شحال شباب شفتو يا ودي هذا beau original عليلو vrai cuir. احي هذا جبتوه من عند دفله. ايه واعر واعر واعر. زور شحال كي دايرت له هذايا؟ يا عليلو شوف هي السومه تاعو 5 ملايين بصح ليك نطلقهولك 500,000. هذا مسروق. كيف مسروق عليلو؟ انا نخدم غير القريفه وما نخدمش المسروق. وش بيه؟ عطيت شو المقنين زور؟ هاك زور كاين كيف نعطيك 200,000 وما نزيد لك 300. جيب ما تشريش انت ماكش راح تشري. لا لا صبري دقيقة صبري. هاكي خلاص هاكي شدي. شو هذو الدراهم تاع المقنين اديهم. اديهم داركم. هذو تاوعك. شدي فهموا. شفتي؟ جيب اللهنا جيب اللهنا. يا كاين غير 400 و100,000. انت واش راكي حابة عايشه في دارنا تظلي هنا جيتي تكبري؟ خلاص المهم خلينا منهم، الباقي 100,000 اعطيها لي facilité. خلاص روحي. هيا هكذا تفهمنا، on est d'accord. D'accord. هيا bon voir. تديهم بلا سماح ان شاء الله. شح مقنيش بابو، راني حاسها باللي دغلتني في 500,000 بصح مقنيش باب. هذا هو المقنين اللي نفرح به خديجة. طحت واحد الطيحه ال visage تاعي دنا، بصح معليش المهم بعت له حسيس للمقنين، وهذيك 100,000 معليش يخلصني فيها par facilité. Bon خديجة جبت لك مقنين ماشي normal. 11 سنة مقنين. الحاجة اللي ماكش عارفتها بلي هذا هو المقنين اللي غنت عليه ناعمة تيريو، يا المقنين الزين يا صفر الجنين. شوفي صفوري toutes options. Par exemple يغني استغليو حسيسن غني. حسيسن نحبس يحبس يحبس معاه كي حتى هضره موراه. ما حبيتش خي كافي شكا راح لي ما يدخلهاش للدار، راح يجيب المقنين للياتو. والو. وفي واحد الحاجة ثاني خديجة. اي ولول. مين ذاك؟ صح. ترشق بك خاش ما يولوش دايما، ترشق بك بزاف خديجة. عمري. خديجة كي واجدة، مريم ما كي واجدة. مريم شدي تشوفي معايا الباب. صح تقلقيش ما تقلقيش ما تقلقيش، هاي تشوف حنوني ارواح او ياكل في يدي، شوفي ما تراطيش. حسيسن قلع. يا حي راح، خليته يروح. خديجة ما تقلقيش. هذه اللي كنت حنديرها لكم مفاجاة، استغلي. حسيسن ولي، حسيسن ولي. يا عليلو زعما يولي. يولي وش بيك مهبولتي يا حسيسن ولي. بصح علاش هكا؟ علاش jamais درت حاجة هكا وفرحتني، دوك ما يوليش. راني رايحة ما تصلح لوالو، تصلح غير الحيطان برا. يا ودي دوك يولي خديجة. حسيسن ولي. يا حسيسن ما ولاش وما يوليش. حسيسن حسيسن عيد جنب راه. حسيسن ولي عمي، حسيسن ولي. يو اني قلت لك، قول لك حاجتكم ما توليش، اقسم بالله. شو تعرفني يا حم بابك ولي حسيسن. 500,000 حسيسن يا حم بابك عمي حسيسن، والله ماني طالق على الزهر. حسيسن حسيسن ولي، حسيسن ولي، حسيسن حسيسن. علي دوك ما تخلونيش نرقدو، راك عاملين نطلع عليك. حسيسن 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 حسيسن. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. ميلي. Boutique du voyage. Snacky. Can't stop eating. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. مع توبسول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. قدامي ريح جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا زعمي، أكون داخلين هاد قرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ أنا سناكي. أنا شوية. يا ودي يا خديجة. هذا قعدتين. يا ودي احبس احبس. Snacky. Can't stop eating. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، frites همبرجر بيتزات وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو وشنو هو الحل؟ مودرن مستر، طبعا مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. رامي حكي مليح. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا وين salle de bain. وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.